كيبقى المشكل ديال الجمهور. ايوا المشكل ديما هذا تصلح في الجمهور الرباط. هذا ما عرفتش هذه القضية هذه فوقاش غنلقاو لها الحل. دابا حنا كنهضروا اذا على دائما الكره في الرباط راه ما فيهاش الجمهور. 3 سنين هذه، هذاك ما تجي عندي ما نجي عندك، ما تنقل عندي ما نتنقل عندك. التيرانات اللي صوبنا، لما صوبنا هاد التيرانات في الرباط نخليهم هكاك خاويين، حيت غنصوب terrain الفرقة ما عندهاش جمهور وما تخليش الجمهور ديال الفرقة الاخرى يجي، ايوا. لا، ما تجيوش. علاش؟ هكا العقليه. ايوا اسمح لي. عندهم جماعة هذوك الفلوس ما عندهم ما نديروا بهم دابا، هما غتقول لهم واحد 100 ولا 120 مليون ما عندك ما دير بها. لا. شنو لا، زعما الا لعبتي بلا جمهور ديال الماس راك دائما غتربح الماتش؟ لا. راه تقدر تخسر الماتش وتخسر الفلوس. دابا هي راه منطقيه، ولكن حنا شنو كنقلبوا؟ حنا يلاه راجعين، الجماهير يلاه بدات كترجع للملاعب، راه 3 سنين. عشاك ما عقلت وانا بطلت خويا القانون 5% صار الله عندنا. لا، حنا مفروض علينا مصايبين مولاي الحسن هكا كيدير، المدينة هكا كيدير، الاولمبي هكا، التيرانات واعرين ديال الكره. وكيصفروا. كيصفروا. كيبقى المشكل ديال الجمهور. ايوا المشكل ديما هذا كتصلح في الجمهور الرباط. هذا ما عرفتش هذه القضية هذه فوقاش غنلقاو لها الحل. دابا حنا كنهضروا على مكناس واسفي ما عندهمش الاشكال، مكانسه يدخلوا يعمروا ال terrain، يعطيو الجمهور ديال اسفي تا هو واحد 500 ولا واحد 700 ديال les tickets ديالهم، غيدخلوا ما كاينش مشكل، غتلقى ال terrain complet. دابا غندوروا غنشوفوا ماتش ديال يعقوب منصور والماس، terrain زوين مقاد مصايب، عطاو 1000 ولا 1200 ticket الجمهور ديال الماس، مع العلم ان الماس يقدروا يجيو بواحد 5000 ولا 6000. دابا هذا مشكل. هذا هو السؤال، شكون كيقرر؟ هذا شكون المسؤول؟ لان انا كنظن الناس ديال يعقوب المنصور ما يبغوش يدخلوا فلوس، ما يبغوش زعما ما يجيش الجمهور، وهي مناسبة باش يدخلوا الفلوس، لان الجمهور المغرب فاسي لا، ما عندوش مشكل، لاباس عليهم. لا، كاع الفراقي. كيفاش لا كاع؟ ما عندوش، حيد، كاين استثناءات، يقول لك انا ما بغيتش فلوس، انا ما تجيوش. علاش؟ هكا العقليه. ايوا اسمح لي. عندهم جماعة هذوك الفلوس ما عندهم ما نديروا بهم دابا، هما غتقول لهم واحد 100 ولا 120 مليون ما عندك ما دير بها، وانت ما ومني يجوا اللعابه الخلاص وداك الشيء شي. ما عندهمش هذا المشكل. اي انا عارف ما عندهمش، لان كاين واحد اللي قاضي الغرض، ولكن واش تكون عندك مداخل زايدة ولا ما تكونش عندك؟ لا. فهمتي؟ لا. شنو زعما الا لعبتي بلا جمهور ديال الماس راك دائما غتربح الماتش؟ لا. راه تقدر تخسر الماتش وتخسر حتى الفلوس، تخسر الماتش وتخسر المداخل اللي كانت غتكون كبيره. واش كيقول لك؟ اش كيقول؟ خويا القانون علاش كنقلبوا؟ القانون كيقول لك دابا انا وياك، انا راه البارح ضربت انا وهشام العمري على هذه القضية. لا خويا، هاد الفراقي ما تعطيني، انا ما عنديش مشكل ديال الفلوس، ما بغيتش فلوس، mais انت ما تدخلش دور terrain بالجمهور ديالك ونولي انا لاعب، انا مستقبلك ولاعب بحال لاعب عندك انت. وسير انت قلب على جمهور، خدم على الجمهور ودير جمهور. علاش دابا غادي؟ دابا هي بالقانون راه منطقيه، ولكن حنا شنو كنقلبوا؟ حنا يلاه راجعين، الجماهير يلاه بدات كترجع للملاعب، راه 3 سنين هذه، هذاك ما تجي عندي ما نجي عندك، ما تنقل عندي ما نتنقل عندك، الهاجس الامني ديما ديما كان حاضر، راه يلاه بدينا كنلعبوا بالجماهير. donc واش حنا بغينا؟ وهاد التيرانات اللي صوبنا، لما صوبنا هاد التيرانات في الرباط نخليهم هكاك خاويين، حيت غنصوب terrain الفرقة ما عندهاش جمهور وما تخليش الجمهور ديال الفرقة الاخرى يجي، ايوا ها. ايوا. شكون غيتفرج فيهم؟ هذوك الماتش اللي داز ديال توارقه مع الرجاء، تصور لو ان خلاو الرجاء يجوا شحال كان غيكون ديال الجمهور؟ كيفاش كان يكون الملعب؟ ولا تمشيو بعيد، ها يعقوب منصور يلا لعبت قدام 40000، 40000 مع الرجاء. مع الرجاء. 40000 الرجاء في تيرانها. شنو المشكل؟ الرجاء بتيرانها بجمهورها، وبركان هي اللي كانت احسن، وتوارقه هي اللي كانت احسن. داو تعادل. انا يعقوب منصور هي اللي كانت احسن، وهما اللي كانوا قرب باش يربحوا. وفين كاين المشكل؟ خلي الناس تدخل، ربح الفلوس، واللعابه ديالك غيكونوا motivés لاعبين. مصلحة كره القدم ان ال terrain تكون عامرة. لا، ما المصلحة ديالي انا، مصلحة كره القدم، وراه هضرنا عليها. خصوصا ان هضرنا عليها مره. مسؤول عادل، مسؤول في هضرنا عليها مرة وجوج وثلاثه. دابا انا غنلعب مع الماس، الماس تقدر تجيب واحد 5000 ولا 6000 ولا 7000. كثار كثار. واخا يجيو ب 10000 عطيهم اصاحبي. كثار. ما دابا انا لما سمعت شي راه عاطين 10000 للوداد. برافو عليهم، برافو. وعلاش هادو 10000 مثلا؟ والله يعطيهم. وتجي هنايا. برافو عليهم. ايوا هذا هو، راه عارفين بان الماتش غيتلعب. راه اللعاب فاش كيطلع وكيلقى الجمهور في ال terrain bien sûr كتكون. ودابا انا طالع لاعب في terrain ي وانتم كيتفرج فيا. الكره بعدا لمن كدار الكره راه غيربحوا الفلوس، ولكن هذاك راه spectacle لمن كيدار. السؤال بالعودي دابا شنو هو؟ دابا حنا عا كنهضروا، كاينين شي ناس اللي هاد الهضرة وهذا الموضوع بكثر ما هضرنا فيه طلعنا لهم في الراس. شاشاك قتلتونا بهاد الهضرة خويا القانون 5% صار الله يعاونك، ياك. شكون اللي غيقرر اننا في وسط؟ دابا نعطيك انا pire، دابا ها هو طنجه، دابا هادو نقول لك اسيدي، غيقول لك انا 5%. خويا 5% هاي 5%، الله يعاون نعاونك مزيان. دابا طنجه لاعبين في مدينة ديالهم، terrain ديالهم، ياك؟ وكيقولوا لهم لا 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 لا، 70,000 وداك الشيء، لا لا، كيفاش تهضر 20؟ دابا انت هادو راه مازال à l'extérieur كنطلبوا، وفي terrain ك اصاحبي، غتلعب في terrain ك قدام الجمهور ديالك، والفريق ديالك محتاج المادي والمعنوي، والجمهور ديالك يقدر يجي واحد 40,000 50,000 يقدروا يجيو. ها الا درتي لهم توقيت مزيان وامور مزيانه يجيو طنجاويين. طنجه راه كانت في ال deuxième division كتلعب ب 30,000 40,000، مزيان. كيجي مسؤول كيقول لك لا، 20. على اي اساس؟ ونعرف دابا يلا كنا في الكاف، يلا كنا في الكاف، في الكان. كان. هو كنطلبوا الناس يجي. الضيفان يتفرجوا، موالين الدار لا. اه، موالين الدار لا، مول الضيف نطلبوا يجي يتفرج. لا. ومول الدار. هادشي ديال نحدوا العدد وهذا ما خصوش يبقى، خاص تكون الخدمة باش ان حنا بالعكس كنقولوا بان الجمهور خصو يحضر ال terrain ويجيو، لان كتعطي احتفاليه، كتعطي قيمة للمباريات وكتعطي صوره ايجابيه، وحتى المداخل كتكون الاندية مهمه. من ديال الله بدات كتنفس ماديا بعد هذا العمل الكبير اللي دارت العصبة الاحترافية باش ان النزاعات يعني تنزل، يعني الرقم ديال النزاعات، وبالتالي خصها مداخيل اضافية باش الخزينة تنتعاش، باش اللعابه يتخلصوا، باش بزاف ديال الاشياء، ونجيو نبداو نفرضوا عليهم. انا راه طنجه راه دائما كانت كتلعب بالجمهور ديالها وعندها جمهور كبير، على الاقل واحد 30 40 الف كتكون حاضره في الملعب. علاش غادي نحرموها من الجمهور ديالها وهي déjà الفرقة عامين وهي كتلعب بحال كتلعب برا ال terrain، ما عندهاش ملعب، وكل مرة فين كتلعب؟ وملي كتلعب في تطوان كتلعب بلا جمهور. وعلى الاقل نعوضوهم على داكشي اللي عاشوا سنوات هذه، نعوضوهم بحضور جماهيري. اما الرباط راه بحال غنبقاو ديما نلعبوا بلا جمهور، لان الفتح ما عنده جمهور، تواركه ما عنده جمهور، يعقوب منصور ما عنده جمهور. ما يمكنش ثلاثة ديال الاندية ما عندهمش جمهور وغيبقاو يتخذ القرار بهذا الشكل. اذا دائما الكره في الرباط راه ما فيهاش الجمهور. ولاش درنا هذه الملاعب؟ علاش درنا الملاعب؟ علاش بنينا هذه الملاعب؟ ولاش خسرنا هذه الفلوس على هذه الملاعب؟ ولاش درنا حقه ملعبه غير ب 20 طاقة ديال 20؟ 22. باش نقدروا تخلي الناس تدخل تتفرج صح. ثلاثة ديال الاندية ماشي ثلاثة ديال الانديه، يعني ثلاثة كل سيمانه جوج مدخلين، جوج ماتشات. اذا راه عندك جوج ماتشات، الا ما كانش الجيش جوج ماتشات بلا جمهور. راه ما يمكنش، راه خصك تلقى حل لهذا الشيء، لان راه الجمهور خصو يحضر، خصو يمشي يتفرج، خصو يشجع الانديه، خاص الكره تدور، تكون فيها الحيويه. راه الجمهور راه جزء مهم من اللعبة وجزء مهم في المنظومة ديال الكره، ولا ما كان الجمهور ما كاين حتى شي حاجه. دابا كاينه واحد القضيه، دابا سيدي انت غتعطي الجمهور ديال الفريق خصم طون وطلق لي هادشي كاين الاخرين sur internet وخلي الناس يشريو. كاين اللي باغي غير يتفرج، كاين اللي ماشي مصاوي وباغي يجي يتفرج غير في الماتش ويدخل ويجيب وليداتو يبدلوا الجو داكشي. وانت اللي غنحدد الجمهور ديال الفريق الزائر tant، ولكن غير الزائر اللي غيدخل. حنا راه عرفتينا واحد 10 ولا 20 كنتسالموا بعضياتنا، كي داير، فين، لاباس، دخل البليصه ديال كذا هذه وكنريحوا. وتلقى صاحبي ديروا sur internet، اللي بغى يجي يتفرج يجي يتفرج، جات 1000، جات 2000، جات 5000، اللي جا. لا، حنا مفروض علينا مصايبين مولاي الحسن هكا كيدير، المدينة هكا كيدير، الاولمبي هكا، التيرانات واعرين ديال الكره. وكيصفروا. وكيصفروا. اه، كيصفروا. شكون غتفرج فيهم؟ شكون غيتفرج فيهم؟ وماشي وكدير انت باش ما يدخلوش يتفرجوا. آه لا والله لا دخل. ماشي كتشجع باش انهم يدخلوا، كتقول درت اللي عليه. خويا القانون، قانون 5%. آه، القانون. 5%، اه، قانون في هادشي.